شفتي داك الولد اللي غتولدي فاش غيكبر غيقتل راجلك، باه، وغيتزوج بك انت. ناض باه بغى يتهنى منه، ولكن ما غتمشي غير فيما مشاك الله. لقى واحد السراح رباه كبرو، عرف بلي ماشي باه الحقيقي وهرب. تلاقى مع باه الاول قتلو. دارت الايام، خدا الملك بلاصة باه وتزوج بمو الملكه، ولد منها ربعه الاولاد. دابا واش ولادو ولا خوتو؟ لا حول. نهار ساقوا الخبار، مو ولا مرتو انتحرات وهو تقب عينيه ببره. ايوا في وسط الدراما الولاد عايشين في عالم اخر. بداو الدراري كيدابزوا على الحكم. ها انت شوف، انا نحكم عام وانت حكم عام، صافي مشات. وبعد مرور سنة يلا جات نوبتي. لا شبكات بيناتهم، وفي الاخر ماتوا بجوج. هو يخرج خالهم من الجنب وشد الحكم، قال لهم ايتيوكل ولد اختي بولينيس ولد الحرام ما غيتدفنش. وهي تنوض اونتيغون، ايوا دار خويا وخويا غيتدفن. تحدات خالها واللي بغى يقتلها انتحرات. ساق خطيبها الخبار انتحر. عرفات ما وناض هي انتحرات. ايوا في الاخر مات كلشي جملة، وبقات اختهم اسمان وخالهم كريون. شتي هاد الرواية كاملة هادشي علاش دايرة، غير ارتاح وغنمشي معاك دقه دقه.